صباح الخير. يلا اليوم راح ناخذكم جولة بسوق الحطابات، بسوق الذهب مال دبي. المحلات معزلة، المشكلة يلا يعني اغلب المحلات معزلة. يعني سألنا واحد مصري قال هنا يعني في شوقات كل سنة ما تقدر تمشي من وراء السياح، لأن هو هذا وقت السياحة. وقت السياحة اللي موجود هو هذا. يعني الجو حلو، الجو كلش حلو، واحد يقدر يمشي فيه. يحبون الجو، بس احنا ما نحب فيه. بس حاليا لأن كورونا لعنة الله على كورونا ما في السياحة. قاعد نشرب عصير فريش من الحجي. اليوم مداري أمين، لا تقولوا ما مداري، يعني شويه ظهريه ويراد لها فريش. عليكم شلون يجي لنا العصير. هسه رايحين للجي بي ار، طالع الصوف والسايق هندي وعلمنا طرف هندي وغير شكل. هسه احنا بالجي بي ار، هذا من احلى اماكن دبي يا جماعه. الاماكن كلها ما بيها سياح.